اذا راح تروح السنة مشي للزيارة الاربعينيه، اكو حرام واكو عيب، تمام؟ بس شنو الحرام وشنو العيب؟ الحرام والعيب من انت وتمشي بهذا الطريق وتوسخ وترمي النفايات بالطريق المؤدي للامام، بحيث عيب تمشي بطريق صار وسخ لان كانوا يمشي به ناس مؤمنين، وحرام تمشي بهذا الطريق وانت تارك للصلاة اصلا، لا بك وبلا بمشيك وبلا بتعبك. وحرام وعيب انه انت تصلي فقط وقت المشاية، وبس تخلص المشاية ترجع تترك الصلاة. ادري انت ناصب علينا على رب العالمين والعياذ بالله. ترى الامام الحسين عليه السلام بنص المعركة وما ترك صلاته، وخلي ببالك انه انا ما جاي اقول لك لا تمشي، لا، امشي واستمر على صلاتك ولا تتركها، وخلي طريق المشاية نقطة انطلاق لك لتصحيح مسارك وما تترك الصلاة بعد. وعيب انه انت تمشي بهذا الطريق ومخلصها ضحك وشقه وتتلفظ بالفاظ، وعيب وحرام انه انت تمشي بهذا الطريق وتباوع للنساء، وعيب وحرام ونقول للبعيد انه انت تمشين بهذا الطريق وتصير عينك على شاب. حافظي على حشمتك وكرامتك وكوني زينبيه صحيحه، ولا تصيرين فتنة للشباب بملابسك او مظهرك. وهاي لاهل المواكب، حرام وعيب انه انت توزع منتجات راح تدعم بها الاحتلال الغاصب. وبالنهاية حرام وعيب انت وانت تمشون بهذا الطريق وانتم مرتدين ملابس غير محتشمه او غير مناسبة لهذا الطريق. وانا اقل من انه اوصيكم، بس هاي اعتبروها من اخوكم الصغير وللتذكير. واتمنى استفاديتم من هذا الفيديو، اشوفكم فيديوهات اخرى ومع السلامة.